مرحبا بكم في قناة فيزيك ريفيزيون. دونك غادي نبداو على بركة الله. لا بروميير فيديو ديالنا غادي تكون على الالكتروستاتيك. هي واحد المادة اللي كتكون عند الناس ديال لا فاكولتي دي سيونس، لا فاكولتي دي سيونس اي تكنيك، لينسا، لينيس، اكسيتيرا. دونك بالنسبة للبروغرام راه ما كيكونش شي اختلاف بزاف. كاين اساسيدا يعني كيقدروا يحيدوا دي بارتي ولكن كاين دي بارتي اصلا اللي ما يمكنلهمش يتحيدوا. بالنسبه للسميه ديال لو موديول كتكون بهاد الخطرات مختلفه. كتلقى يعني كاين لو موديول سميتو الكتروستاتيك، كاين اللي كيدخلوا فيه كيسميوه لو موديول الكتريسيتي، وكيدخلوا فيه الالكتروستاتيك، الالكتروسينيتيك، و بارفوا كيزيدوا دي سيركوي الكتريك. دونك حنايا دابا غادي نشوفو دونك الالكتروستاتيك راه يعني واحد الماده اللي فيها بزاف ما يتقال. غنبداو بالالكتروستاتيك. لا بروميير فيديو غادي نحاولوا نتكلموا على لو شون الكتروستاتيك دون لو فيد. فهاد لو بروميير شابيتر غادي نشوفوا لي شارج الكتريك، la loi de Coulomb, le champ et le potentiel, la force et énergie potentielle électrostatique, la circulation du champ électrique, la loi locale et intégrale. ونديرو دي زيكزامبل دابليكاسيون. بالنسبه للونغاج غادي نحاولوا نشرحوا يعني بالدارجه، لكن الا لاحظتوا كنخلط بالفرنسي ولا سميتو، لانه اولا غادي دوز واحد ليكزامان اللي غادي يكون لي مو تكنيك غادي يكونوا فرونسي. دونك ما يمكنليش انايا نبقى نشرح لك عندي واحد الشحنه هنايا كتنتج لي شي حاجه هنايا ونبقاو نهضروا غير هكا. ملي غتمشي لواحد ليكزيرسيس غتلقى ان تكست اللي خصك تفهمو. دونك خصنا نحاولوا ما امكن نشرحوا باش يعني نبسطوا، لكن خص لي مو تكنيك خاصهم يعني بالنسبه لي مو تكنيك خصهم يتعرفوا بالنسبه لواحد ليتيديون اللي كيقرا هاد لو موديل. دونك غادي نبداو على بركه الله. لو بروميير شابيتر لو شون الكتروستاتيك دون لو فيد. قبل ما نبدا كاين واحد اللي كيدير واحد لو بروميير شابيتر اللي هو لي رابيل ماتيماتيك. هاد لي رابيل ماتيماتيك هما لي زوتي ماتيماتيك اللي يقدر ليتيديون يحتاجهم وهو كيقرا هاد لو موديل. احنا ما غنتكلموش عليهم دابا، و اللي كان عنده شي مشكل في شي حاجه ربما يقدر يعني يديرها لي في كومونتير نجاوبوا عليها. حنا غندوزو ديريكت لو كور. غنبداو بلو شون الكتروستاتيك دون لو فيد. الوغ قبل ما نبداو نهضروا على لو شون الكتروستاتيك غنهضروا على لي شارج الكتريك. علاش غنهضروا على لي شارج الكتريك؟ Dans tout phénomène physique intervient un objet dont la structure confère certaines propriétés à l'espace qui l'entoure. يعني في أي ظاهرة فيزيائية كيتدخل واحد لوبجي، واحد الشيء اللي هو يعني كيكون يعني الصغار كيكون شي حاجة صغيرة دون لا ستركتور ديالو، يعني الخصائص ديالو كتعطي واحد الخصائص ليسباس اللي داير به كي لونتور. باغ اكزومبل اللي كنتو يعني شفتو ديجا في لا غرافيتاسيون. ملي كنهضروا على لا غرافيتاسيون لوبجي هو لا ماس. دونك عندنا مثلا لا غرافيتاسيون، لوبجي ديالنا هو لا ماس. دونك واحد الجسم كتكون عنده واحد لا ماس، دونك كي ابليكي اون فورس، كيطبق واحد لا فورس على واحد الجسم اخر اللي كيكون بيناتهم واحد المسافه، وهي داك لا لوا دو غرافيتاسيون اللي ديجا شفتو. يعني دو كور عندهم دو ماس ديفيرون كي ابليكيو على بعضياتهم دو فورس اللي هما ايغال او موديل اي اوبوزي، يعني لو سونس ديالهم. لا ميم شوز بالنسبه للالكتروستاتيك. لوبجي في الالكتروستاتيك هو اون شارج. دونك
donc l'électrostatique, l'électro غيكون عندنا l'objet هو la charge. هاد la charge l'unité ديالها dans le système international هي الكولومب. هذه معلومات اللي ديجا يعني معروفة، هي الكولومب. وكنعرفوا بأنه il existe deux types de charges bien sûr. Les charges de même nature se repoussent. Par exemple نديرو هنايا une charge qui est négative avec une charge حتى هي négative. نديرو moins Q donc il se repousse غتكون une force بيناتهم اللي في هاد لا ديريكسيون هادي. دونك هذه هي لا فورس اللي كتابليكي هاد لا شارج على هادي، وهذه هي لا فورس اللي كتابليكي هاد لا شارج على هي هادي. واش غنشوفو في لا لوا دو كولومب. وإلا كانوا دو شارج يعني عندهم دو سيني ديفيرون، دونك لا فورس كتكون هاد الجهه كتكون دونك il s'attire. كنقولوا il s'attire هاد دو شارج il s'attire، هادي كتجبد هادي. دونك هذا هو اللي كاين بالنسبه لي شارج. دونك بالنسبه لا شارج، توت شارج هي ميلتيبل ديال لا شارج إليمونتير. كتكون عندنا اون شارج إليمونتير اللي هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. دونك توت شارج راه هي لا ميلتيبل ديال هاد لا شارج. دونك مثلا بالنسبه للإلكترون راه عنده موان لا شارج إليمونتير. دونك هادي راه ماشي لا شارج ديال الالكترون بوحدو، مي الالكترون عنده اون شارج نيجاتيف موان لا شارج إليمونتير. مي هادي هي لا شارج إليمونتير هي باش كنحسبو. دونك ملي كنهضروا على الالكترون كنقولوا كيو ديال الالكترون كي او كتساوي موان او. بالنسبه للبروتون مثلا غادي تكون كي بي ديال البروتون كي بي غادي تكون هي بلس او، يعني بلس هاد لا شارج هادي. غنهضروا على شي حاجه كتسمعوا يعني لي شارج بونكتويال. دونك دائما كنخدموا بلي شارج كنقولوا عندنا اون شارج بونكتويال. دونك اون شارج بونكتويال اوكي. لي شارج بونكتويال دونك شنو كنقصدو بلي شارج بونكتويال؟ هي كنفترضوا ان لي ديمونسيون ديالهم صغار بزاف. دونك كنقدروا نقولوا سون ديمونسيون. دونك supposé ils sont supposés sans dimension. Ce qui est analogue à l'hypothèse du point matériel en mécanique. يعني la même chose. يعني في la mécanique du point matériel كنقولوا un point matériel. Donc les dimensions ديالو صغار بزاف. يعني c'est un modèle كنخدموا به. وفوقاش كنقولوا un point matériel هو سي با ما نقدرش نقولوا ماشي ان موديل، مي ملي كيكون واحد لوبجي اللي لي ديمونسيون ديالو صغار مقارنه مع لي سباس اللي كاين فيه هو كيكون ان بوان ماتيريال. راه حتى يعني لا تيغ في ليسباس راه on peut la considérer comme un point matériel. لان لي ديمونسيون د لا تيغ واخا هما كبار، ولكن اللي كتقارنهم مع ليسباس يعني مع لي ديمونسيون ديال ليسباس اللي كاينه فيهم راه لا تيغ كتبان يعني سي ان بوان ماتيريال. دونك انالوغ ان بوان ماتيريال. دونك نقدروا نقولوا هنايا بوان ماتيريال اون ميكانيك. باش نحاولوا نربطوا شويه ما بين الامور. وغادي ندوزو دابا نشوفوا لي ديستريبيسيون كونتينيو دو شارج واشنو كنقصدوا بهم. لي ديستريبيسيون كونتينيو دو شارج. دونك حنا مازالين كنهضروا في لي شارج، نهضروا على لي ديستريبيسيون كونتينيو
de charge. فوقاش غادي نهضروا على une distribution de charge؟ اولا دونك لا ديستريبيسيون، لا ديستريبيسيون هو الانتشار ديال هاد لي شارج كينتشروا. مثلا غتكون عندي مثلا غيكون عندي ان ميتال اللي هو شارجي، يعني عندي اون ديستريبيسيون في هذاك الميتال. غير هو لي ديستريبيسيون ملي كنسمعو ديستريبيسيون راه تقدر تكون كونتيني ديسكونتيني. ديسكونتيني يعني كنقدروا دونك ناخدو هاد لا ديستريبيسيون نفرقوها نقولو كونتيني باش تفهموا شويه دو كوا il s'agit. دونك سي اون ديستريبيسيون كونتيني هنايا، وهنايا ديسكونتيني كنقولو ديسكونتيني ولا ديسكري. دونك بالنسبه للديسكونتيني ناخدو مثلا هذا ان ميتال الا كانت عندي هاد لي شارج مثلا عندي وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، يعني نقدر نحسبهم، يعني مفرقين ديسكونتيني مفرقين نقدر نحسبهم. هنا كنقول سي اون ديستريبيسيون، هاد الانتشار ديالهم في هاد لو ميتال واحد لا ديستريبيسيون ديسكونتيني. ولكن ملي كيكون عندي اون ديستريبيسيون ديسكونتيني ما يمكنليش نفرق ما بين هاد لا شارج وهاد لا شارج. دونك لا ديستريبيسيون إلي كونتيني. دونك شنو كنقدر ندير باش نحسب؟ مثلا هنايا نقدر نحسب ونقول عندي مثلا لا سوم دي لا شارج توتال اللي كاينه في هاد لو ميتال هي لا سوم دو كي اي دو اي ايغال 1 جوسكا ان. اذا كانت عندي ان شارج. لكن ملي كيكون عندي اون ديستريبيسيون كي كونتيني وهي اللي غنخدمو بها براتيكمون، لان ما يمكنش نخدمو ب اون ديستريبيسيون ديسكونتيني براتيكمون. دونك لا شارج توتال غتكون يعني واحد لانتيغرال. دونك انا انتيغري سا ديبون شنو عندي انايا فاش عندي هاد لا ديستريبيسيون كونتيني، واش اون سيرفاس، واش شي حاجه لينييك ولا فوليميك. دونك هاد لانتيغرال غيكون عندي سوا انتيغرال واحد سوا جوج سوا ثلاثة. دونك هي فاش اللي غنهضروا عليها. دونك ما غنبقاوش نهضروا على هاد لا ديستريبيسيون ديسكونتيني، غادي نهضروا على لا ديستريبيسيون كونتيني، وغادي نشوفوا الانواع اللي كاينين ديال لي ديستريبيسيون. دونك l'hypothèse d'une charge macroscopique permettant de définir une charge infinitésimale d de q. دونك هاد لا شارج اللي هضرت عليها انا هنا ولا هنا باش كنحاول يعني ندير لا شارج توتال كنسميها اون شارج ماكروسكوبيك، يعني اللي نقدر نحسبها، اما ميكروسكوبيك ما كنقدرش نحسبها. دونك هاد لا شارج ماكروسكوبيك سي اون هيبوتيز. دونك اون هيبوتيز دون شارج ماكروسكوبيك شنو هو الهدف منه؟ il permet de définir une charge infinitésimale d de q. دونك هنايا نقدر نحدد واحد لا شارج انفينيتيسيمال، يعني كناخذ واحد الا كنا غنهضروا على ديستريبيسيون لينيك وحنا غنشوفوهم بثلاثه، غناخذ هنايا واحد ليليمون دي دو ال. كنا غنهضروا على اون سيرفاس غناخذ واحد ليليمون دو سيرفاس. المهم هاد ليليمون فيه اون شارج دي دو كي، فيه اون شارج élémentaire دي دو كي، هي هادي. دونك فيه اون شارج دي دو كي à laquelle on peut appliquer les formules établies dans le cas d'une charge ponctuelle. Donc أي formule عندنا في لو كا ديال لا شارج بونكتيال نقدروا نطبقوها على هاد دي دو كي هادي avant d'intégrer sur la distribution. Donc شنو كنديروا في ليتود ديال ملي كيكون عندي ديستريبيسيون دو شارج؟ كناخذ اون شارج إليمونتير دي دو كي كنابليكي عليها لي فورمول ديال لا شارج بونكتيل، وحنا غنشوفوا لي فورمول لا شارج بونكتيل سوا دوك لي لوا كاملين، كندير واحد لانتيغرال على لا سيرفاس اللي عندي ولا لو فوليوم اللي عندي ولا لا كورب اللي عندي باش كنعرف يعني لا شارج توتال.
كنعرف يعني لي بروبريتي اللي ديال لا شارج توتال، لي بروبريتي كونفير لهاد ليسباس اللي كتعطيهم هاد لا شارج لهاد ليسباس. دونك غنقسمو هاد لا ديستريبيسيون دو شارج كونتيني، غادي نقسموها لثلاثة. دونك عندي هادي ديستريبيسيون كونتيني، ديستريبيسيون دو شارج بطبيعة الحال، غادي نقسمها لثلاثة ديال الأنواع. كاين لينيك، اون ديستريبيسيون لينيك. كاين اون ديستريبيسيون دونك نقدروا هنايا نقولوا سور ان فيل. كاين اون ديستريبيسيون اللي هي سيرفاسيك يعني مساحه، او سوبرفيسيال سور اون سيرفاس. وكاين اون ديستريبيسيون اللي هي فوليوميك يعني dans un volume تكون في un volume. alors par définition هاد لا ديستريبيسيون كنكتبوها هي لوندا هنايا بالنسبه يعني لا ديستريبيسيون لينيك. par définition lambda c'est d2q sur d2l. يعني la distribution ديال لي شارج في هاد ليليمون d2l هو d2q sur d2l. c'est une variation de q في هاد ليليمون d2l. بالنسبة غادي تكون يعني بطبيعة الحال لونيتي ديالها غادي تكون هنا الكولومب باغ متر، دونك سي لو كولومب متر موان ان. باردون سمحوا لي. بالنسبة لا ديستريبيسيون سيرفاسيك لا ديفينيسيون سي سيغما، نسميوها سيغما سي دي دو كيو سور هنايا تولي عندي دي دو اس لأن ديستريبيسيون سيرفاسيك، دونك سي لو كولومب باغ متر كاري، دونك سي لو كولومب متر موان دو. بالنسبة لا ديستريبيسيون فوليميك غنسميوها رو، هادي تكون دي دو كيو سور دي دو طو ولا دي دو رو ولا المهم كناخدو ان فوليوم إليمونتير. دونك هادي غادي تكون كولومب باغ متر كيوب، دونك سي لو كولومب متر موان 3. فوالا هذا فيما يخص لي ديستريبيسيون. دونك لا شارج انفينيتيسيمال، دونك هنا نقدروا نقولوا لي شارج انفينيتيسيمال يعني صغار بزاف كوريسبون لهاد الفوليوم هذا، كوريسبون لهاد لا ديستريبيسيون هي دي دو كيو كتساوي لوندا دي دو ال. يعني توت لي فورمول اللي فيها ان شارج كنعوضوها بلوندا دي دو ال. هنايا لا شارج دي دو كيو هي سيغما دي دو اس، وهنا لا شارج دي دو كيو هي غو دي دو طو. فوالا دونك هادو لي شارج كوريسبون لشاك ديستريبيسيون. دونك دابا غادي غادي نشوفو لا لوا دو كولومب. شنو هو لا لوا دو كولومب؟ Alors, deuxièmement, premièrement les charges électriques. D'abord, on dirait deuxièmement la loi de Coulomb. نشوفوا لا لوا دو كولومب. الوغ
La loi de Coulomb هو une loi qui définit la force qui existe entre deux charges. Donc, on voit la loi de Coulomb comme énoncé, soit deux charges qui priment placées en M et M'. Donc, on a deux charges qui ont en M ou qui priment en M'. Et distant, بيناتهم la distance R ou la D. Ces charges peuvent être positives ou négatives. بطبيعة الحال يقدروا يكونوا positifs بجوج ولا négatifs بجوج ولا différents عندهم les différents. Mais dans le cas de la figure هذه مثلا غناخذوا مثلا حنايا في هذه la figure هذه باش نمشيو على واحد الاخر ناخذوا بان nous supposerons qu'ils sont de même signe. Donc on a des charges de même signe. Donc soit il a كانوا de même signe soit غادي يتباعدوا إلا كانوا دونك غيتباعدوا بطبيعة الحال دو ميم سين غادي يتباعدوا دو ميم سين سوا كانوا بوزيتيف ولا نيجاتيف راهم غادي يتباعدوا دونك غتكون اون فورس هنايا دابا نشوفوا شنو هي هاد لا فورس غتكون اون فورس هنايا الو لا لوا دو كولومب بيرمي دو ديتيرميني لا فورس اف ام بريم غنشوف شنو هي اف بريم واش هادي هي اف ام بريم ولا هي هادي exercée par Q sur Q', ou encore la force Fm exercée sur de Q' par Q' sur Q. Donc, دائما les forces, le point d'action de la force كيكون يعني منطبق مع البلاصه اللي كيتطبق عليها. مثلا هذه لا فورس اللي كتطبقها كي هنايا هاد كيو غادي تطبق اون فورس على كي بريم دونك لو بوين داكسيون ديال هذيك لا فورس غيكون هنا. دونك هذه هذه هي اف دو اللي كتطبقها كي على كي بريم وهنايا لا فورس اللي كتطبقها كي بريم على كي غادي تكون هي اف ديال كي بريم على كي لأن le point d'action qui يكون في البلاصة. Donc ces deux forces étant égales et opposées. قلنا كيكونوا متساويين mais opposés يعني في le sens ديالهم conformément au principe de l'action et de la réaction. Donc هاد les forces هادو إلا درناهم en module إلا كتبناهم en module donc f de q sur q' égale à f de q' sur q. Mais ils sont opposés يعني le sens ديالهم. ناخذ وحدة منهم donc f de q sur q' شنو كتساوي؟ هذا هو لا لوا دو كولومب كتساوي une constante fois q sur la distance au carré fois واحد le vecteur unitaire. Ça dépend. دابا غنشوف مثلا انايا باغي ندير q sur q' يعني هاد لا فورس هادي غناخد واحد الفيكتور اللي غاديه هكا يعني في هاد لو سونس دونك من ام ل ام بريم دونك نقدر نقول هي u ام بريم. فوالا دونك هذا هو لا لوا دو كولومب الا طلب منك لينونسي ولكن في يعني في سيبيريور ما كيطلبوش. المهم لينونسي خصك تعرف لينونسي سوا دو شارج qui prime distant d'une distance r la force اللي بيناتهم qui applique l'un sur l'autre هي la loi de Coulomb. Voilà. بالنسبة لهاد لا كونستانت K donc K كتعطى c'est la constante électrostatique 1 sur 4 pi epsilon 0 9 10 9 système international. دونك غادي نوقفوا في هاد لا فيديو في لا لوا دو كولومب وغنكملوا في لا فيديو الاخرى نشوفوا لو شون اي لو بوتونسييل.